السلام عليكم. البق راه في فرنسا، الناس كاع راهم يقيسوا في صوالحهم من البالكون يقيسوا في ال meuble تاعهم، في الفراش تاعهم، في القش تاعهم، في كل شيء. راهم يقيسوا في كل شيء من البالكون، ما خلوا والو. كان البق كان غير في باري، هود المارسي وزاد ليون، راه كاع في فرنسا كاع. وقالوا بلي راه في الجزائر. كاين واحد الفيديو انتشر باللي سلعة جات من الطليان وجا فيها البق، الله اعلم. قالوا راه في الجزائر. المهم القصة ما جاتش في مسخ ولا نقي، البق تصلات، الله ينجينا منه. Problème البق تلقاه في ال transport، تلقاه في الكوليجات، تلقاه في الارض، تلقاه في اي بلاصه. تنجمي تكوني تمشي ترفدي بقى في صباطك تدخليها لدارك، بيضة تولد لك 15 وتولي في مشكله. ولدك يروح يقرا يجيب لك البق، راجلك يروح يخدم يجيب لك البق، تجي عندك ضيفه جارتك تجيب لك بقه، تولي في problème. هذا هو، ويتكاثر بالخف ويبغي هكا الدفا ويبغي البرد ويبغي يتكاثر بالخف. كان قلت لكم غير في فرنسا، راه دروك في الطليان. قلت لكم السلعة اللي جات من الطليان جابتها الجزائر، وراه في الالمان وراه في اسبانيا. الله يجيب الخير. الالعاب اللي غادي تنظمهم فرنسا في 2024. المهم البق ما يموتش بالجافيل، ما يموتش بالفليت، يموت بالكافور. ديروا الكافور، ديروا الحبق، القرفة، بخروا بالحبق والقرفة، الكافور دقوه وبخبخوا به هكا بشت بشت، بشبشتوا به في القش، في الفراش، في كل شيء. قلت لكم الزيوت العطرية تاع الليم، تاع الكاليتوس، تاع اليازير، تاع اللافندر. هادو ما يبغيش الزيوت العطرية القوية، يموت بدرجة الحرارة المرتفعة. الحدادة، السيشوار، ديروا الحدادة، حدوا الفراش تاعكم، حدوا القش تاعكم، ومين تدخلوا للدار direct لل salle de bain تقلعوا القش تاعكم، القش direct في ال machine à laver، وال machine à laver تكون كتر من 70 درجة، حرارة تاعها تكون كتر من 70. وشروا l'alcool، شروا هذيك الفا، هذيك كولونيا، هذيك الفا بخبخوا بها. كيما قلت لكم الحبق، اليازي، النعناع، الحبق هو الريحان، النعناع بخروا به، القرفة، حدوا، غسلوا، حدوا القش تاعكم، تخرجوه للسمش. هذا ما نقول لكم انا. البق واعر بزاف، هو يتكاثر بزاف بالخف، يمص الدم تاع البنادم ويتكاثر، يدير l'allergique حكا، يدير inflammation في الجلد. المهم الدعوة راهي مخلطة في فرنسا، وقالوا باللي غادي يبلعوا الحدود، غادي يديروا الحجر، الله اعلم. خواتنا اللي راهم في فرنسا راهم ياكدوا في هذه المعلومة وراهم يصوروا، ماشي دعايات، وما جاتش في affaire تاع نقا ولا مساخ ولا نقاي كما قال وزير الصحه، قال هما مسخين. لا، البق تصلعت، كاين اللي ينقي ويجيه البق، يسلط عليك ربي البق، ça y est كارثه، غادي تكره حياتك، غادي تقيس قشك، تقيس فراشك، غادي انت وتعيف روحك باش ترقد في فراش، تولي ترقد في الارض. انايا اش غادي ندير؟ نشري les sacs poubelles والشرطيطو، غادي كاع الفراش الزيادة نديره في ال sac poubelle ونبلع بالشرطيطو، ما نحتاج ما نعقش، نبلع بالشرطيطو باش ما يكونش كاع بلاصة اللي يدخل منها. Sac poubelle، شرطيطو، غلفوا كاع الفراش اللي زيادة عندكم اللي ما تسحقوش. Les matelas ديروا لهم les couvre-matelas، les matelas هادو الفراش ديروا لهم couvre-matelas، هادوك اللي جايين تاع بلاستيك ويتبلعوا بالسنتوره، وزيدوا لهم السكوتش. الفراش تاعكم بلاستيك غطوه بالبلاستيك. هذه هي النصيحة اللي نجم نقولها لكم. بخروا بالحبق والقرفه، الزيوت العطرية كثروا منهم، الكافور و l'alcool تاع 70 درجة هذاك، والمحامي وال machine à laver كثر من 70 درجة تاع حمان، وال aspirateur دقوا الكافور واسبيرو باش البق اللي يكون aspirateur الداخل تاني يموت. المهم هادو هما النصائح اللي نجم نعطيهم لكم، اللي بحثت عليهم وغادي نعطيهم لكم. On sait jamais، لعل وعسى، العالم راه قرية صغيرة، ينجم في اي لحظة تدخل لكم بقى، لاخاطش العالم راه قرية صغيرة، بالطريق، بالطيارة، بالترام. المهم حرزوا رواحكم قد اللي تنجموا. المهم هذه هي نصيحة اللي نقولها لكم. وحرزوا روحكم، حرزوا روحكم، حرزوا روحكم، لاخاطش البق ما نتمناهش لعدويا.